تعلمت منك كثير أشياء. تعلمت إنه أحترم اللي أكبر مني عن جد. كنت أنا ما كنت مش معناته إنه أنا ما بحترم حدا، لا، بس كنت أنا إنه أنا وبس وما خصني بحدا، وكلمتي إذا كانت صح ولا غلط هي اللي بدها تمشي. أنا هيك كنت. تعلمتني لا، لازم اسمع واطلع حالي غلطانة حتى لو ما كنت غلطانة. بتعرف انه انا مثلا ما كنت اتخيل انه يكون عندي مثلا صديق هيك من الاردن، ما عندي اصحاب انا كثير من الاردن ولا بحياتي صار اصحاب من الاردن. كنت مثلا بس بدي اروح على الاردن بشيل هم انه ما بعرف حدا غير اختي نعوم وكذا، بس هلا صار عندي كثير. انت مش انت صرت بالنسبة إلي ناس كتار، مش شخص واحد. وحياة الله عم بحكي من كل قلبي يا محمد، هذا مو VC ولا بوز ولا أي شيء. أنا تشرفت بمعرفتك، وتذكر عن جد دايما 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 إنه أنا كثير بحبك. وكانت بنت ضلت تقول لك إنه أنت رح ترجع الأردن وشايل اللقب وياك إن شاء الله. وتذكر إنه يمكن ما في حدا حبك بالدنيا وعزك بالدنيا كلها قدي. أنت طيب وتستاهل الخير. مش معناته إنه أنا مو طيبة، أنا طيبة، أنا فغنوني. احكي هذا اللي عن جد يا محمد، اللي عم قلت لك إياه ورح أحكي لك إياه، please ما بدي إياك تنساه. شو هاي؟ بدي هيك يضل ذكرى حلوة كل شي، حتى الزعل اللي أنا وياك هيك صار بيناتنا. هيك بدي إياك تتذكره ذكرى حلوة، يعني مش إنه هيك ينسي. كلهم هيك العالم كانوا يقولوا لي إنه ليش هيك كتير أنتي مع محمد وتضلك معه، روحي عادي مع أصحابك كذا. بس إني ما بيعرفوا إنه ما في حدا هون بيحبني قدك أو بيعزني وبيخاف على مصلحتي قدك. وهيك بس أقعد معه وأرتاح نفسيا، بحس حالي قاعدة مع ماما أو هيك. صح أحيانا كنت تزعلني كتير، بنقهر منك، بقول هذا ما بيحبني ولا شي، يعني يوم يوم كتير قهرتني. طلبوا مني ما أبكي، بس. بس لو يعرفوا أنا شو حاسة من جوا حيعذروني. ما بدي يعني هذا الحكي يزعلك، بالعكس بدي أفرحك. جابك هلا يعني عادي. وإذا طلعنا برا بدي أي شي تحتاج أو تكون هيك محتاج إنك تشكي لحدا يا محمد، عن جد وحياتي وحياتي إنك تدقلي. okay ما تخليني تحس إنه أنت صرت عن جد بعيد. إن شاء الله هاي ما تروح. وين؟ ما تضلها هيك لا لآخر برايم. تمسك المايك تطلع فيه وتذكرني. ما تروحي إن شاء الله ما تروحي. تضل تتذكرها. تضل هيك مجروحة إيدي؟ مو تضل هيك، أكيد ما راح تضل هيك، بس تضل شخطة. اللي أنت يعني أنا مستني إنك تحكي لي هيك، كنت يعني فكرة؟ لا بعرف إنك مو مستني، بس عمري ما قلت لك أنا حكي قلت لك إياه. بس أنا بعرف. شايف هيدا الحكي اللي حكيته فيه جوا جوا غيره بكتير، بس أنا من النوع اللي قلت لك ما بعرف أعبر كتير، مو شاطرة بالتعبير عن محبتي للأشخاص. أكتر شي كنت خايفة منه هون.